حتى والله صارت في تحذير ماشي عشان خلص خلص. غرفة عمليات. تعال معي. شو اسمه؟